يا كبكيكات الحلوين، طبعا اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، واليوم الفيديو حيكون عن ما بعرف، بس اصبروا شوي شوي، اصبروا اصبروا. ما شاء الله معلقة. okay اصبري، شو قولي hi. hi. اصبري شهد لانه علق، فراح اطلع برا ال map وارجع ادخل. okay let's go، يلا زبط، يلا شو. طبعا احنا نحكي لكم اي قصة من عندنا، من كيسنا، من حقيقتنا، اي شيء، صح شو؟ طبعا هلا احنا زبطنا الصوت، فصار صار صار صوتي وصوت شهد يطلع، لانه زبطنا، فمشان هيك صار صوتنا يطلع. شو استني، انا متت. أنا بلعب، مت أنا كمان ما شاء الله. طب اصبري انا بستناكي. okay. وين؟ انا عند ثالث وحدة شوشو، يعني انا okay. انا عند الصفرة. أنا شفتك شفتك. طيب يلا، طيب يلا بلشي احكي قصص يا شوشو. أنت بلشي. علق علق صوتك علق. أنت بلشي. لا يا ماما انت بلشي، لانه انا عندي أنت صاحبة القناة. حبيبتي انا عندي عم دور عم دور على قصة. متى متى، استني استني شوشو، استنيني عند checkpoint. أنا صرت عند الأخضر. اصبري استنيني، بالغلط بالغلط حدا دفشني. والله في نقطة إيش أصلا؟ في حدا دفشني. ما في نقطة. okay يلا. يعني كان جنبي وانا كان بدي امشي، فرحت يعني، فهو مشى وانا ما عرفت شو بدي اسوي، فرحت بيو طرت وقعت بتت. في وحدة بعيدة قد كتير ما عم بعرف. أنا صرت عند الأخضر عم طب يلا قولي قولي أي قصة أي قصة. أنت بلشي. حبيبتي أنا ما بقدر أبلش. ليه؟ لأنه قصتي كتير فيها دراما، ويعني يعني طب قولي، أنا بحب أنا بحب هيك، يلا. وطويلة طويلة. بس طيب أنا دوري أول. ما رح، لا لا ما رح أقولها، لأنه ممكن يعني اللي رح يعني اللي رح يعني شو بدي أحكيها، اللي عم المهم أنا عنها، اللي عم بتشوف الفيديو تكون هي يعني صاحبة، يعني صاحبة القصة تكون عم بتشوف الفيديو، فيعني لا. خلصينا يلا، وينك؟ جيت يا ماما جيت، يلا okay. في يلا. مرة انت بلشي. في مرة ضيعت جوالي، في مرة ضيعت جوالي. جوالي أصلا كان جديد، ما صار لي شيء جايبته، يعني شيء قبل أسبوع أو أقل كمان. هذا الجوال. okay، ورحنا على المول، رحنا على المول، كنا بدنا نجيب ثياب للعيد، فأنا أخذت جوالي محد من دون ما حد يعرف، ماشي. كنت حاطة جوالي بشنطة خضراء، وكان أنا عم أقيس كنزي، كان في كنزات هيك جبل من الكنزات لون الخضراء، فحطيت الشنطة هون بالجبل الكنزات اللي لونه الأخضر. بعد ما حطيت هون، رحت قست وكملت ونسيت الجوال، تركته بالحالة. ولما بدنا نطلع قلت لأختي أعطيني جوالي، وأصلا كانت أختي ما بتعرف إنه كنت جايبة جوال، وما بتعرف إنه أصلا جايبة شنطة خضراء، ما بتعرف شيء كانت. وبعدين أختي عصبت علي وقعدت تسبسب فيني. لما اشتريت لي إياه، إنه هي اشترت لي إياه بفلوسها، وقعدت تعصب علي وأقسم بالله ما عاد أعطيك إياه. وبعدين لقيناه والحمد لله. تخيلي نحن رحنا لفينا 3 محلات وكان الجوال نفس محله. ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، بس بالآخر لقيته. هلا دار قصتي، بس إنه طبعا كمان عن تضييع الجوال. شفت قلت شلون بدي أحكيكي، أقسم بالله أخذت هم. okay طب هلا بدي أحكي لكم قصتي كيف ضيعت جوالي. okay طبعا هذا الحكي كان قبل من قبل سنة أو سنتين أو هيك شيء، يعني قديم هالقصة. تمام. حتى أنا كان قبل سنة أو سنتين. أوف، كان عندك جوال؟ إيه شو هيك، كان عندي جوال آيفون، بس أنا جبت واحد جديد أحسن من الآيفون. ما علينا، خلينا نكمل، خلينا نحكي. شو وينك؟ أول شيء أنت وينك؟ عند الأبيض، عند الأبيض. أنا خلصت الأبيض. استنى. بالك شوي. Okay. استنينا. بسرعة رح استناك، بعدين رح احكي القصة. يلا اجيت. احكي. Okay. Oh my God، هدول كنا انا كان عندي جوال قديم واصلا خلقه مكسور، وشاشته عم تطلع فيها ابيض بالغلط، يعني فيها بالنص شاشة بيضة وخلقه مكسور وما فيه صوت، انا بخليه صامت، تمام؟ فايش كنا رايحين على المول، على يعني سوبر ماركت، مع مين؟ مع اصدقاء، مع يعني بيت امي. فايش الا فجأة بكون جوالي كان معي، والله العظيم كان جوالي معي، تمام؟ انا وقت نزلت من السيارة كان جوالي معي، تمام؟ دخلنا على السوبر ماركت وخلصنا واشترينا، وبعدين بعد ما خلصنا الشراء انا قلت ماما وين جوالي؟ هي بتحكي لي، طبعا ماما كانت بعرف انه في جوالي في ايدي، هي بتقول لي اسمه، بتبلش تستفسر فيني طبعا، اكيد اكيد يعني زي اخت شو ساعة يعني الله يرحمك. تمام. فبعدين ايش، انا قعدت يعني شوي كنت رح ابكي، تمام؟ رحنا قعدوا يدوروا في المحل كامل، دوروا والله العظيم ما خلوا مكان وما دوروا فيه، تمام؟ ورحنا كان في شرطة هنيك، رحنا قلنا لهم بتلاقوا جوال هيك هيك هيك، قولوا لنا فورا، اتصلوا علينا ومدري ايش وكل شيء، تمام؟ رحنا على السيارة أنا وأخوي، طبعا أخوي كان عنده طريقة يعني نقدر فيها نلاقي فيها جوالنا، تمام؟ يعني ما بعرف شو هي الطريقة، المهم رحنا على السيارة وأخوي جاب الطريقة، سوى الطريقة، بس أنا جوالي صامت، تمام؟ فما كان فيه يعني ما كان فيه صوت. فايش امي بلشت تتسبسب وكانت رح تضربني، والله العظيم كانت رح تضربني، okay؟ وهيك قعدت تتسبسب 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 تتسبسب، ما خلت مسبة ما سبت علي، okay؟ أنا فبعدين ايش صار؟ بعدين ايش، قعدنا ندور ندور وانا عم ببكي عم ببكي، منهارة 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 من بكي منهارة، okay؟ فايش؟ الا فجأة بعدين بعد يعني بعد ما بابا وصل، تمام؟ قال ما لقينا شيء، بعدين فجأة الا فجأة هيك بنلاقي شغلة، الا فجأة انا بكون دعست على شغلة، بتعرفوا وين بكون موجود؟ وين؟ استنيني. okay، الا فجأة بنلاقيه في شو كان اسمه؟ في السيارة وعقان تحت كرسي ماما اللي هو قدام، تمام؟ وماما كانت تعصب، ماما كمان عصبت من فوق ما هي معصبة لأني ضيعت من شوي جوالي، كنت مضيعته، وعصبت بزيادة لأني طلع يعني أنا طلعت حمارة وما شايفته، فبهدلتنا بهدلة وانحرمنا من الجوال ومدري إيش، بس الأخير يعني تعوضنا بجوال تاني جديد، وبعدين ما بعرف شو صار للجوال هداك وانكسر وخلص. يلا. okay. يا الله مستفزي هاي. على فكرة أنا خلصت الصودا. طب استنيني يا بنت الناس. طيب يلا ماسك هلا قصتك، قولي قصتك يا شوشو شوشو. ما بعرف شو بدي أقول. قولي قصتك. عم فكر. وقاف وميم. ما دخلني. قولي قولي. يا بنتي كم البنت نفسها عم تشوفك، شو بيعرفك؟ خلص ما دخلني يا فيك. ماما قاف ما بتشوفني، قاف وقاف وميم ما بيشوفوني. شو عرفك؟ لأنه ما بتقدر يعني مين ماسة؟ مين هي؟ ها؟ المهم ما شو؟ علينا. مين ما بتشوفني؟ وعلى أم الجوال بس بدي أعدي هالمرحلة. حبيبتي مين ما بتشوفني، وأكيد قاف ما بتشوفني لأنه ما بتعرفني أصلا يا ذكية. خلاص خلاص عندي 2000 قصة، هلا بحط لك شي 2000 قصة. قصة ما بعرف أقولها ولا لا، ما بعرف، ما عندي. لا حبيبتي استني قولي، لازم أقولها. قولي القصة قولي. شوف استني، أنا عندي شي 2000 قصة ترى. شو؟ عندي شي 2000 قصة عم أقول، بس ما بعرف شو بدي أختار. قولي أنهي واحدة فيهم بس، قولي أنهي واحدة فيهم. استني استني. ميم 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 ميم. بدك عمر كم القصة؟ مش دراني أنا حبيبتي، انتي قولي، انتي بدك تحكي. كل عمر عندي قصة مضحكة. 4 سنين، يعني 4 سنين ونص. لما في مرة رحنا على السوبر ماركت مع أهلي، وأهلي كانوا عم يحبوا وأمي ما كان درياني عني، فكرتني إن أنا عم بتفرج على الألعاب. ايه. ف لما قعدت وجا واحد زلمة بابا ما بعرفه قعد يسألني ويسايرني، غير ما اجت أمي شو قال؟ شو كان عم بيقول لك؟ سحبتني. شو احكي لي، احكي لي شو كان عم بيقول لك؟ قال شو اسمك، من وين، كم عمرك، وأنا عم جاوبه، وأنا عم جاوبه. غبية. ما بفهم شيء، كنت لسه ما فت لسه روضة ما فت. كملي. غير ما أمي سحبتني وقالت لي دول الناس ما تحكيهم، ما تحكيهم دول الناس، بعدين ما عاد تحكي مع حدا. okay. أنا كان شعري قرنين، يعني كمان كنت عاملة جدولتين بشعري. الدلتين اللي هن ضفرتين. okay. ايه يعني كان شكلي كتير cute يعني. okay المهم خليني هلا انا راح احكي قصتي. okay. okay. طبعا شو القصة؟ هي قصة يعني قصيرة، okay، بس انه بتقهر، قهرتني انا، قهرتني هالقصة. تمام. كنا بعرفها؟ مو هذا العيد، لا اللي قبله. okay، مو هدول العيدين، لا اللي قبلهم. okay. كان طبعا السنة الجاية يعني. طبعا أنا كان عمري وقتها السنة اللي قبل. تمام، كان وقتها 9. عمري 9 سنين. تمام. فايش، انا طويلة، تمام، اللي بيعرفني انه انا طويلة. فايش يا جماعة صرت أطول منك وأنا أكبر منها. okay ما بصير. نكمل. فايش، نحن كنا قاعدين بالالعاب، تمام، كأي يوم عادي في العيد كنا قاعدين في يعني رايحين العاب، تمام. وكان في العاب، لعبة انا وبنات بنات عمتي كتير بنحبها، كتير كتير كتير، كان في يعني هيك بس لعبة أطفال طبعا. okay. كنا يعني بجاي بالنا نجربها. فايش، احنا جينا مشان ندخل، قالوا لا لا ما بصير تدخلي، هي كبيرة. بعدين بابا قال لنا انه انا عمري 9 سنين يعني لسه صغير، هو قال لي لا لا، هو الطول المناسب 130، مو 130 يعني 100 وشي، بس انه اقل من 50، okay، او 160 او هيك يعني. فبعدين هو بابا قال بس قعد يقنع يقنع يقنع، هو انا قعدت ابكي والله العظيم، قعدت ابكي، قعدت ابكي ابكي ابكي، والدنيا عيد، خلاني ازعل والدنيا عيد، وانا بدي الا بدي اركبها. البنات عمتي بطلوا يركبوا اللعبة لانه انا ما بقدر العبها، لانه هن كانوا بدهم يركبوا معي. فوالله انا وقتها انقهرت كتير. انت لو شهد، انت متخيلة شو صار فيني انا؟ ها. يعني 9 سنين عادي بيقدر. تخيلي تكوني ليش هيك ما تخيلي خلاك؟ تكوني مكاني. أنا لما كان عمري 8 ركبت قطار الموت، هذا بيلف هيك، بينزل راسك لتحت. حبيبتي انت لو كنتي مكاني كنت عن جد رح تبكي مثلي، لانه كثير بيقهر. يعني انا صغيرة بس شكلي انه طويلة. okay انا ما بتدخلوني على القلب، ما بتدخلوني على قلب اطفال. عندي قصة ماشي؟ قولي. المهم لما كان عمري 8 قبل سنتين هاي الشيء، أختي وجوز أختي أخذوني على ألعاب قطار الموت، ماشي؟ وقلت يعني هذا يلا easy، يعني ما عندنا شيء سهل، ما حيكون صعب. okay. فركبته، وكان الزلمة ما بعرف، مش بعرف ليش كان معصبني، ماشي؟ يعني كان عم يشتغل معه حرفيا، ماشي؟ ايوه. وبعدها أنا ركبت، ولما بلشت تسرع ما خليت مسبي على الزلمة. الله ياخذك. شو الزلمة شافي ما بعرف. أختي بتقول لي اسكت، ما بعرف شو دخل الزلمة تبع اللعبة، بس المهم بدي سبه ماني. كملي. أختي قالت لي حاج شو دخله للزلمة، أنت قلتي بدك تركبي وأنا قلت بدي أركب. wow. ولا ولما خلص الدور، ولما خلص الدورة عطونا دورة تاني. oh my God، أنا بلشت، أنا هون انجلطت انجلطت، وأختي بتلاقيها بالأرض ماتت من الضحك. لأن عم تطلعي. عم بتسب صاحب اللعبة وهو اصلا ما لعبها. بالله عليك ليش عم تسبي صاحب المحل وهو ما له اي علاقة؟ ما بعرف، ما بعرف، صب، ما بعرف، ما بعرف ليش هيك. ما له دخل. المهم يعني. متت قهر. وينك انت اصلا؟ انا هلا عند الحشيشات، الحشاشات. صبر ال map، انا عصبت منه. اصبري. okay طبعا دخلنا على map تاني، انا وشهد نرفزنا من هذاك ال map. okay شو هذا ال map؟ ادخلي وانت ما عليكي. okay. oh my God، استنى اغير شخصيتي من لا خليكي مشان ما اضيعك ولا. تقرب شخصيتي. صغري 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 حالك. حبيبي. لا طب خلاص انا هيك، ها ما لي علاقة. انت هي الزرقاء؟ صغري حالك. ايه ليه صغر حالي؟ مش هتقدري تعدي. شو هالذكاء؟ بشو صغر حالي؟ بالاحمر؟ لا بالاحمر بتكبر. oh my God baby. صغير كتير سريع. ايه المهم كملي قصتك، كملي. خلصت قصتك. هلا صار دوري. دورك. ايه. مرة من الأيام كنا طبعا رايحين على المول، طبعا طبعا كنا في العيد فطبيعي يعني. okay فإيش؟ أنا إلا بدي أركب طيب القطار السريع، بس طبعا كان القطار السريع اللي هو العادي الطبيعي اللي هو يعني مو كتير سريع، بس إنه okay كان بدي أجربه. تمام. وعندت بعدين قلت له طب أنا ما راح أركب، ما راح أركب لحالي، بابا تعال اركب معي. فبابا ركب معي، أنا دخلت بابا بالزور وسعان بالكرسي. من كتر ما الكرسي صغير بابا بالزور وسعان. okay فإيش؟ وبعدها؟ أنا قاعدة عم بصرخ ومبسوطة، وبابا قاعد وماسك أعصابه وحاسسته شوي وراح يطلشني كف يطيرني. تمام؟ فإيش؟ طيب خلص قصتي، هي ما عندي قصة. وشو بعدها؟ خلص خلصت القصة الحمد لله. ما شاء الله. okay أنا ما عندي قصص حبيبتي. يلا وينك؟ عمو جوا جوا أنا. وين جوا؟ جوا أنا صرت المرحلة الثانية هون. صغري حالك عشان تفوتي بين هدول العمود. وليه انت عدتيني؟ ايه وليه؟ طب على فكرة، طب ما كنت قولي لي. فكرتك انت عديت. لا كده بستناك. يلا يلا. شو الذكاء؟ طب كبري حالك. ليه؟ كبري حالك. انتهينا خلاص. لا ما بدي. بيو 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 بيو. okay هلا شو احكي قصة، احكي. ها احكي قصتك. شو احكي؟ ما عندي قصة أنا. خلينا نحكي إنه رح أحكي قصتي كيف تعرفت على بعض، كيف تعرفنا على بعض أنا وأنتي. طيب هي كلمتين. طبعا يا جماعة احنا تعرفنا على بعض وما كان في قصة أصلا، فهي كلمتين، فيعني كده نفس المدرسة، هي بس هي بفصل الغرور، فصل فضاء، الفضاء، وأنا بفصل ما بعرف إيش، فصل الأسماك. okay، فأنا كنت أقعد لحالي على كنت أقعد لحالي في الفسحة، بالروضة يعني. المهم تمام، فهي كانت تقعد معي وأنا خلص تعرفنا على بعض وهيك خلصت. بس والله أنا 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 إجيت قلت له السلام عليكم، كيف الحال؟ شهد وينك؟ هاي مو بدها مرحلة، هاي مشي، مشي على الأقدام. بعرف حبيبتي، انا وعيت ورجعت. وينك انت هلا؟ ليش الكبر؟ انا طب يلا. هون. زود. طبعا يا جماعة خلصت هي قصتنا، كيف تعرفنا على بعض. اسرع قصة تعارف بالعالم. بيو بيو. احمد مسلم. احمد مسلم؟ ابن عمي ادم بيقول هيك، احمد مسلم. والله ابن عمي بيقول احمد مسلم. اصفر اصفر بعدين اخضر بعدين احمر. اصفر اخضر احمر. اصفر اخضر. Oh my god. I'm a puppy girl in a puppy world. That's plastic. It's fantastic. Not plastic. It's fantastic. هاي والله. هاي بابي. شو ترى دول ما بيموتوا. شوفي. ليش الكبر كبرت نفسك؟ ما إلي فايدة. I'm a puppy girl in a puppy بس اخذ شكبر. plastic. استني. استني. Come on, puppy, let's puppy. يلا شوشو. شهد. استني سيرين استني. صعبت انا شغلها في الفيديو، ما بعرف ليش شنو. استني يا بنت. Oh my god، مستفز هذا ال map كمان مستفز. حطلع. يا بنتي نلعب map مين انت اللي ما بتعرفي تلعبيه؟ ما بلعب، ما بعرف العب لانه هذا كل مره بدي اكبر نفسي، بدي هيك شيء مختلف. خلص في حركه. خلص خلينا نقفل الفيديو احسن شيء، بس خلينا نقفل الفيديو ب map البيوت. يلا طبعا شوفوا انا وشوشو عاملين ماتشي ماتشي. مين هذا؟ يا انت اللي يا. okay المهم ما علينا، وبس هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم اي فيديو احنا بننزله. وبس هيك، bye. خذوا وردة، خذوا. قولي لهم يشتركوا، قولي لهم يشتركوا. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر يلا خذوا، الجرس وتفاعل أرجوكم، إنه التفاعل زي الزبالة يا جماعة. إيش هذا التفاعل بالله اتوني عليكم؟ إذا حبيتوا اكتبوا تحت التعليقات. okay إذا حبيتوا شو خليه اكتبوا تحت بالتعليقات عشان نطلع فيديو ثاني. أكيد، وثالث ورابع وخامس وسادس وسابع وثامن وتاسع وعاشر و11 و12 و13 و14 و15 ولا نهائي. خلاص خلاص خلاص. على إيش ليه؟ ليه؟ ليه نرقص؟ هذه اسمها قمر نفس ال يا فهمتي؟ ايه يا فهمتي علي؟ okay يلا bye، خذوا وردة جميلة جدا مثل bye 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 bye.